السلام عليكم أعزائي التلاميذ والتلميذات، نتمنى تكونوا خدمتو مزيان. لي زيكزارسيس لي خدمنا قبل فهمتوهم مزيان. مكانوش أسئلة متردوش، ديرهم لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم عليهم إن شاء الله. كنا وصلنا لإكزارسيس 5 في آخر فيديو في لابارتي ديال الفاكتوراسيون أو ما يصطلح عليه بلي زوبيراسيون دو فونت اي داشا. دابا غادي نزيدو زوفر اكزرسيس باش تفهمو ان شاء الله مزيان هاد الشابيتر هذا ديال لي زوبيراسيون دو فونت اي داشا. عندنا الاكزرسيس 6 كيقول au cours du mois de mars 2000 l'entreprise Boalux a réalisé les opérations suivantes. قامت بهاد العمليات هاد l'entreprise كل نهار. le 2 mars achat de marchandises, le 4 mars vente de marchandises, le 10 mars achat de fourniture, le 12 mars vente de marchandises, le 19 mars achat de camionnette, le 20 mars adressé au client فتحي l'avoir, le 22 mars obtenu sur la facture d'avoir. سؤال قالوا لنا enregistrer au journal de l'entreprise Boalux les opérations du mois de mars. واخا ندوزو لا كونطابيليتي. هنا إلا لاحظتو مقالوش لينا خصكم ديرو لا كونطابيليتي ديال لو كليون و ديال الفورنيسور بوحدها. هنا غادي نخدمو لا كونطابيليتي غير بور لونتربريز بواليكس. عندنا أول أوبيراسيون أشا دو مارشانديز بروت فيها 18000، الرميز 10%. بروت فيه 18000، الرميز 10% ديال 18000 هي 18000 مضروبة 0.1، 10% راهي 0.1 كتعطينا 1800. إذا النت كوميرسيال هو بلوس 18000 موان 1800 إيكال، هذا هو النت كوميرسيال 16200. عندنا التيفيا 20%، غادي تجي هي بلوس 16200 فوا 0.20 هي 20%. هذه هي التيفيا. إلا بغينا التي تي سي ولا نت أ بايي، نت أ بايي هو تيفيا هاد نت كوميرسيال زائد تيفيا يخرج لنا 19440. دابا غادي نديرو لا كونطابيليتي ديال هاد لوبيراسيون. C'est une achat de marchandises payable fin avril، يعني أكريدي مغاديش نخلصو هاديك الساعة. غادي نجيو هنايا غادي نديرو عندنا achat de marchandises، إذا 6111. الله أكبر. نكملو عندنا 6111 achat de marchandises. نديروها achat de marchandises. l'achat de marchandises دايما كتكون معها التيفيا 3455 achat de marchandises état TVA récupérable. C'est l'achat. L'opération ديال لو 2 مارس ها هي، وعندنا فونت ا كريدي. إذا مغاديش نخلصو، يعني الفورنيسور يبقى كيتسالنا. غادي نديرو فورنيسور
fournisseur. عندنا البروت، عندنا النت كوميرسيال هو 16200. TVA فيها 3240. الفورنيسور غادي يبقى كيتسالنا 19440 اللي هي التيفيا بلس لور تاكس. هادي لوبيراسيون الأولى. ندوزو لوبيراسيون الثانية. عندنا في لو 4 مارس vente de marchandises au comptant par chèque bancaire brut 10 000, remise 5%, escompte 2%, TVA 20%, facture V621. عندنا هنا vente ماشي achat. وبعنا au comptant par chèque bancaire يعني تخلصنا sur place، يعني لا بنك غادي يدخلو ليها فلوس. غادي ندوزو لوبيراسيون الثانية. لوبيراسيون الثانية كاينة في لو 4 مارس. عندنا لا بنك 5141 غادي يدخلو ليها الفلوس. عندنا فونت دو مارشانديز حيت بعنا مارشانديز. فونت دو مارشانديز دايما كتكون مع 44.55 TVA فاكتوري. ضروري كتكون معنا TVA فاكتوري. غادي نصاوبو لا فاكتور، نزيدو هاد لي زيليمون. ديما هنا كيبقى ديبي كريدي. باش نديرو لهم كوبيي، نديرو لهم هنا كولي. هيا هنايا عندنا بنك، نخدمو بعدا لوبيراسيون هي الأولى. عندنا فونت دو مارشانديز أو كونطون. البروت هو 10 000. البروت 10 000. الرميز عندنا 5%، يعني 10 000 فوا 0,05 هي 500 درهم. غادي نخرجو النت كوميرسيال. النت كوميرسيال هو 10 000 موان 500 هي 9500. عندنا لاسكونت. لاسكونت فيه 1%، 2% بلوتو. لاسكونت كيكون 2% من نت كوميرسيال. 9500 فوا 0,02 هي 2%، هي 190. النت فينانسيي هي 9500 moins 190 9310. دابا هنايا درنا فونت دو مارشانديز واكوردينا لهداك لو كليون ديالنا واحد لاسكونت، يعني هداك لاسكونت راه حنا اللي غنتحملوه، نقصناه ليه من لو بري. عندنا بنك، عندنا فونت دو مارشانديز كنديرو ملي لقينا النت فينانسي غادي نديرو TVA اللي هي 20%. 20% ديال 9310. 9310
310 مضروبة في 0.2. إذا التبعية هي 1862 نت. معليش نديرو النت أبايي حيت حنا ماشي غادي نخلصو، غادي نديرو هنا التتسع. حنا مغادي نباييو تا حاجة، حنا غادي نتخلصو. إذا هاد التتسع المونطون تتسع هو 9310 زائد 1862. هذا هو التتسع. غنرجعو هنايا لا كونطابيليتي. هنا في هاد ليكزومبل هذا عندنا واحد لاسكونت القيمة ديالو 190,000 درهم. هاد 190,000 درهم غادي تحملها الشركة حتى هي اللي عطاتو، نقصات هاد 190 من المونطون ديال داك الفونت اللي دارت. التدسي غادي نديروه عندنا التدسي هو 11,172. عندنا هنا vente de marchandises, vente de marchandises, هنا TVA facturée. vente de marchandises كنديرو فيها net commercial 9500. TVA كنديرو فيها المونطون ديال TVA 1862. لا بنك غادي نديرو ليها المونطون تتسع اللي غادي يخلصنا به الكليون، ولكن لاحظتو هنا 11972، هنا 11000 ها هي 11362. كاينه واحد لا ديفيرونس، الديبي ما كيساويش الكريدي. حنا عندنا القاعده العامه كتقول بان الديبي خصو يكون كيساوي الكريدي. إذا غادي نزيدو هنايا هداك لاسكونت لي أكوردينا 6386 اسكونت أكوردي. هداك لاسكونت لي أكوردينا راه بحال واحد لاشارج غنتحملوها، القيمة ديالها 190,000. دابا إلا جمعتي هادو بجوج 11362، إلا جمعتي هادو بجوج 11362. ندوزو لوبيراسيون من بعد. ندير هادي كوبيي، ندير ليها كولي هنايا، ندخلو هاد لي كاز. لوبيراسيون الثالثة عندنا لو 10 mars achat de fourniture de bureau non stocké brut 1500, remise 5%, escompte 1%, TVA 20%, facture réglée par chèque bancaire. هنا خلصنا sur place par chèque ماشي à crédit. إذا le 10 mars هنا le 10 mars كانت عندنا achat de fourniture de bureau. achat de fourniture de bureau الكونت ديالها هو 6125. achat de fourniture de bureau. لا شارج دايما كتكون معاها 3455 دو. État TVA récupérable sur achat. عندنا شريناها بار شيك بونكير، فيها واحد لا روميز وفيها واحد لاسكونت. نديرو ليها حتى هي نديرو ليها الكالكول ديالها. البريت شحال فيه 1500
الرميز 5%، يعني 1500 هذا هو 0,05 75 درهم. النت كوميرسيال هو 1500 درهم ناقص 75 درهم، تعطينا 1425. لاسكونت ها هو فيه 1%. غادي نجيو هنايا غادي نديرو 1% ديال 1425 هي 1425 مضروبة 0,01 هي 14.25. إذا النات فينانسي يساوي 1425 ناقص 14.25 هو 1410.75. التي عندنا 20%، كنضربو هاد 1410 20% اللي هي 0.20 هي 282. التي تي سي كنديرو لور تاكس، هذا نت فينانسي زائد تي. إذا غادي نخلصو 1692.9. عندنا واحد لاسكونت غادي نديرو، هاد لاسكونت راه حنا اللي خديناه، إذا غادي تكون عندنا 7386. هذا ماشي اسكونت اكوردي، هذا اسكونت اوبتونو، هذا اللي خديناه برودوي كاين في لاكلاس 7. وعندنا تخلصنا سير بلاص في لا بنك. إذا 51 البنك شحال تخلصنا حنايا؟ تخلصنا 1692.90. شحال لاسكونت؟ 14.25. لاشا دو فورنيتور غادي نديرو النت كوميرسيال 1425. و التي عندنا 282.15. إلا جمعنا هادو بجوج 1707.15، وإلا جمعنا هادو بجوج 1707.15. إذا هادي هي لوبيراسيون الثالثة. ندوزو لوبيراسيون الرابعة. Le 12-3, vente de marchandises brutes 7000, remise 10% et 5%, TVA 20%, facture payable fin avril. يعني أكريدي مغنخلصوهاش سير بلاص، غير هو هنايا عندنا جوج ديال لو روميز، الأول فيه 10% والثاني فيه 5%. نمحيو عاوتاني هاد لي زيليمون. هنا غيكون عندنا النت كوميرسيال والنت كوميرسيال 2. كون عندنا جوج ديال لي نت كوميرسيال، عندنا جوج ديال لي روميز. عندنا البروت فيها 7000. الروميز الأولى شحال فيها 10%، يعني هي 700 بلا ما نحسبوها ساهلة. النت كوميرسيال هي 7000 ناقص 700 هي 6300. الرميز 2 فيها 5%، هي 5% فيها 6300
هي نضربها في 0.05 تعطينا 315. النت كوميرسيال الثاني كيساوي 6300 ناقص 315 يعطينا 5985. التافية قالوا لينا هي 20%، غنشدو هذا ونضربوه في 0.2 اللي هي 20%، والتتسي غيساوي لنا هذا زائد هذا 5985 زائد 1197 هي 7182. دابا غادي نديرو لا كونطابيليتي لهاد لوبيراسيون. نزيدو نهبطو شوية، نديرو كوبي لهاد لي زيليمون. عندنا هاد لوبيراسيون في لو 12 مارس. نزيدو هاد لي زيليمون في لو 12 مارس. درنا واحد الفونت دو مارشانديز ياك، اذا غادي نحركو لا كلاسات ودرناها كريدي بيابل في افريل، يعني ماشي سير بلاص. نديرو كلية 3421 غادي نديرو كلية. شحال هاد الكلية وشحال نبقاو نسالوه 7182 هو التتسع. هو هذا اللي عندنا هنايا، وعندنا معاه عندنا الكلية وغادي يخلص 7182 كنديروها هنايا التتسع. وعندنا فونت دو مارشانديز 7111، وعندنا التافية فاكتوري نفس هاد لي زيليمون غادي تعاودو. فونت دو مارشانديز شحال فيها النت كوميرسيال هو 5985، والتافية عندنا 1197. إلا حسبتيهم بجوج غتلقى هادو بجوج 5900 و 1197 هي 7182 طوطال. يعني الديبي كيساوي الكريدي. ندوزو لوبيراسيون الخامسة ديال لو 19/3. achat d'une camionnette pour livraison 60 000 TVA 20%, facture numéro payable dans 3 mois. ما غنخلصوهاش سير بلاص، يعني غتبقى ديت كيتسالوها لينا الفورنيسور. عندنا البريت نمحيو هاد لي زيليمون. عندنا البريت 60000 نيشان التافية ما فيها لا رميز لا والو. التافية 20% 20% هي 12000. إذا التتسي هي 72,000. نديرو لا كونطابيليتي لهاد لوبيراسيون هادي. شريناها أكريدي هاد الكاميونيت في 19 مارس. عندنا أشا هاد الكاميونيت راه سيت اون ايموبيليزاسيون ماشي اون شارج. مغاديش نديرو لا كلاس 6، غادي نديرو 2340 ماتيريال دو ترونسبور.
باش كنعرفو الفرق ما بين ايموبيليزاسيون و شارج. ايموبيليزاسيون كتكون غادي تبقى في الشركة بور بليزيور اكزرسيس، غادي تبقى كتر من عام، الأعوام غادي تبقى خدام. ولكن لا شارج في هاديك الساعة كيخدمو بها داكشي اللي كيدخل في لي شارج ديك الساعة كيتاكسبلواطا كيتستغل. مثلا اشا دو مارشانديز ميمكنش ليها تفوت عام، ولا اشا دو فورنيتور دو ديك الساعة كيخدمو بها، ولا اشا دو ماتيير بروميير ديك الساعة كيخدمو بها، ولا ترونسبور ديك الساعة كيخدمو بيه و كيخلصوه. يعني هذا هو الفرق ما بين ايموبيليزاسيون و شارج. شارج كتكون ديك الساعة كتاكسبلواطا، ايموبيليزاسيون كتاكسبلواطا سور بليزيور اكزرسيس. عندنا مادام اشا غتكون تيفيا، راه التيفيا عندنا 3455 اش، هادي تيفيا هذا تيفيا ريكوبيرابل ماشي سور اشا، سور ايموبيليزاسيون. غادي نديرو هنايا ايموبيليزاسيون، و عندنا الفورنيسور غادي يبقى يتساعدنا. كاين واحد الكونط خاص بلي تيت ديال هاد لي زيموبيليزاسيون 4481 ماشي فورنيسور، سميتو ديت sur acquisition d'immobilisation. عندنا لور تاكس فيه 60000، TVA 12000 و TTC 72000. هادي هي لا كونطابيليتي. ندوزو لوبيراسيون الأخرى ديال لو فان. أدريسي أو كليون فتحي لافوار نيميرو 15 relatif au retour de marchandises brut 1500 avoir sur facture 622. فين هي لا فاكتور 622؟ هي هادي كنا بعنا ليه 7000 و درنا ليه جوج ديال لي ريميس، رجع لينا دابا 1500 ديال المارشانديز ما بغاهاش. غادي نرجعو هنايا، غادي نديرو البروت عندنا 1500. الرميز الأولى رميز نت فين نت كوميرسيال عندنا رميز دو نت كوميرسيال دو TVA TTC. عندنا الرميز الأولى فيها 10% يعني 150. النت كوميرسيال كيساوي 1500 ناقص 150 هي 1350. الرميز الثانية 5% ديال هاد 1350 هي 67.5. النت كوميرسيال هو هاد 1350 ناقص هاد 67.5. TVA غادي نشدو هاد 1282 فاصلة 50 مضروبة في 0.20 كتساوي
تيتا سي يساوي هادي زائد هادي. غادي نديرو لا كونطابيليتي ديال هادشي دابا اللي خدمنا. نهبطو شوية باش يجي مقاود مع الكونطابيليتي اللي غادي نديرو. عندنا هنايا كوبيي كولي، عندنا من 20 مارس قبل كانت عندنا فونت دو مارشانديز، دابا عندنا روتور افوار، يعني هاديك لافونت اللي كانت عندنا قبيله هادي هي لا فاكتور، هادي هي اللي كنا درنا فيها 622 هي هادي في 622 ياك. دابا الروتور ديالها في لو 20 مارس غادي نديرو غنقلبو هاد لي زيكريتور. هاد 7111 كانت في الكريدي غتولي بالديبي، غنديرو هنا 7111 مع 44 55 والتحت غنديرو 3421 هنا 7111. هنا عندنا فونت دو مارشانديز، هنا تيفيا فاكتوري، هنا كليون. فونت دو مارشانديز نت كوميرسيال الثاني مع 1282 فاصلة 50، تيفيا 256 فاصلة 50، والكليون رجع لينا 1539. هذه هي الكريتور ديال الروتور. كنديرو الكونترار ديال هاد الكريتور هادي. هنا كنا بعنا، هنا انولينا ديك لافونت كتجينا روتور. ندوزو لوبيراسيون من الاخرى ديال لو 22 صافي هاد البلاصة ديالها، نحيدو هاد لي زيليمون. عندنا لو 22 مارس اش كيقولوا لينا؟ Le 22 mars obtenu sur la facture d'avoir à 1980 une ristourne de 1,25% sur un volume de 20 000 dirhams. جاتنا واحد لا فاكتور دافوار اللي فيها واحد الريستور ديال 1,25% sur un volume de 20%. هذا الفورنيسور دار لنا واحد الريستور على واحد الفوليوم ديال 20 ميل درهم. عندنا البروت في 20 ميل درهم. الريستورن ان 25%، يعني هي هاد 20,000 مضروبة في 0.025 هي 1.25%، يعني النت كوميرسيال هو هاد 20,000 ناقص هاد 250,000.
هاد لوبيراسيون الأخرى قالو لينا obtenu sur la facture d'avoir une ressort de 1,25% sur un volume de 20 000 dirhams. الفوليوم عندنا هو 20 000 درهم. الريستورن هو 1.25% ديال هاد 20,000 درهم. هي مضروبة في 0.125. يعني هاد الفورنيسور هذا دار لينا واحد الريستور اللي القيمة ديالو 250 درهم. الفورنيسور ملي كيدير لنا واحد الريستور يعني كينقص لنا من داك الفلوس اللي غادي نخلصوهم فيه. يعني غادي نديرو هنايا 4111 فورنيسور وغنديرو هنايا 6119 رابي ريميز et les soldes obtenus sur achat de marchandises, rabais remise et les soldes obtenus sur achat de marchandises. هذا لي سولد خديناه على l'achat de marchandises و التي ديالو 3455 de achat sur achat TVA état TVA récupérable sur charge. عندنا هاد الريستور فيه 250 درهم. التفية ديالو 20% هي 50. إذا الفورنيسور غادي نقصوه 300 درهم. هادي هي ليكريتور. سالينا هاد ليكزيرسيس. كنتمنى تكونوا فهمتوه. اليوم خدمت هاد الفيديو هذا خدمت فيه غير اكزيرسيس واحد. الكمال ان شاء الله مازال نزيدو دوطر اكزيرسيس باش تفهمو مزيان هاد لي زوبيراسيون دو فونت اي داشا. كنتمنى تكونوا فهمتو. السلام عليكم والله ييسر الامور.